ايه، ارتاحيت من المنطقة وسوالف المنطقة وجويسم وجهالي جويسم. بويا الفقر النهار كله حاطين علي. اللهم صل على محمد وآل محمد. اكيد اليوم راح ارتاح من جويسم. حاطين دوبهم ودوبي، ايش تردون مني؟ 24 ساعة مبحلقين عيونكم علي. يا الله يا الله، بسم الله بسم الله. يلا وين ضمانك وين ضمان؟ اقول هالايام ماكو بالمنطقة. نذب الشص ولك نذب شص. انت عايز ولك سيارة عندك وقناة امك خياطة. ايش ما لهم شافروخ نايمين للظهر ما يطلعون مثل كويض ويصيدون. خلنا نصوره خاطر يصدقون بي. هسه نقلهم يقولوا لي يبا انت تكذب. حاويها من كل شيء هذا كويض. خلنا نصوره. الله لا شافك ان شاء الله يا الله. يقول ما خليت لنا شيء ولك. خلنا نصورك خلنا نصورك ولك. صورت. ودي واعرفهم ما يفيدون، بس انا اقول لك يصيرون ابطال من حتى الصينية. اي كل من يشكل روح شوفوا كويض، روح شوفوه جاي يذب شوص او سيارة او قناة، يجوز بس يحط له ترالي. خلنا نقعدهم عمي، خلنا نقعدهم. هذا الابيض ينحمي ابو شعر هذا البيس الوسخ ما يسبح. اقول له اسبح يقول لي ما اسبح. هذا ابيض شرطه. وين المدهرب هذا؟ كنا ربع. وين راح رضا؟ وين طلعني ابوي؟ وين شات ابوي بطل حوت؟ وين انت؟ وين طلعني؟ هاي ابوي وانت اقعد اقول لك اقعد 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 اقعد. يلا اقعد ابويا جاسم الاسود. اقعد انت اقعد. ابوي عاد من المحبس؟ باس خويه. يلا انا ما بشتغل لك. يلا قوموا يلا قوموا يلا قوموا يلا قوموا. شوفوا كواب قضوا الشط. يلا قوموا قوموا. اقول لك هاك، اقول لك يلا، اقول لك محمد عليوي. يلا يلا ابويا جاب يلا. جيب السمت كله. يا ابويا وانا انت افضل هناك شلاوي قبل السمك ذاك يا ابوه. انت شوين تروح انت قلت لك؟ هاي يا ابويا هاي. يلا اقعد اقعد. الوسخ لو بك خدش اسبحي. تعالوا انتم وين رايحين؟ تعالوا اسوي لكم الخطة. تعالوا. ابويا ها تعالوا شوفوا، ها تعالوا تعالوا شوفوا. شنو؟ هذا كويض شوفوا. انا صورته شوفوا. تصويرها؟ يبا وين هذا المكان؟ يبا تصعد منا للساحه وتطلع للفوق. هذا المكان هنا ما تدلونه. دلينا ابويا يلا روحوا يلا روحوا يلا. اوف اوف اخوتي، هذا مكان الطابوقه. سوينا تصوير بهذا مكان كويضم. واحنا ايش عندنا ضالين؟ يلا نمشي. يلا لكم كويضم حاويها من كل شيء. حاول مال زبالة. تعرف اليوم كويضم يذب شص، احنا هم نذب شص. عند السيارة هبات نجيب سيارة. وان شاء الله الله يوفقنا ونفتح قناة. هو يا ولد وسوى له قناة. هي سفره وممدوده. طبعا سفرتين وممدودات. امشوا سفافير امشوا. امشوا امشوا يلا امشوا. الكويضم احسن من عندنا يصير سمك. كويضم سنزوري. احنا نصل بني. بني لو وردي. اقول لكم ترى انا جيت هنا قوة مو برضاتي. اي مو برضاتي. اليوم نصيد سمك هواي لابوي على عناد كويضم نضغطه اليوم. والله اليوم ولا خليه يتفطر بني. والله شنو احسن من عندنا؟ اللهم صل على محمد وال محمد. الاخوان الثلاثة جايين، كان ما جبت ابوكم وياكم. شنو نجيب ابونا؟ شو انت ما تعرف تحكي، شو تريد؟ شو تريد مال بامي؟ شو الولد؟ عمال مكان ابونا. اي مو داك بورث مال ابوكم. وين الطابو؟ انت داك بورث؟ وين الطابو؟ اقول لك توكل عمي والله، توكل. شو انت ما خليت شيء، يوتيوب وشص وسيارة، خليت العراق كله. انت من ابوك؟ لا تطركم، خلنا نروح اقول لابوكم لا احسن. احنا على الشط، روح منا عمي روح. روح. ايش تردون مني؟ ايش تردون؟ حاطين عيونكم على الوادي. اقول لك ايش؟ الولد نايمين، الولد نايمين، شو تريد دقدق بالبيبان؟ عمي انتم ما تفكوني. شو وين ما فكك؟ اروح وراي وراي، واخر شيء ولدك ماخذين بشاني. شانك وين بشانك اقول لك؟ بالشط. شط الله هو. عمي شط الله قده وش كبره. ما خليت لهم شيء، ما خليت لهم سيارة عندك وقناة عندك، ما خليت لهم شيء، وين تروح العالم؟ عمي لا بشص. عفت الوادم كلها وحاط عينك علي، حاط قورك وقوري. ما حاط عينك اقول لك؟ انت عمي. ما خليت لهم شيء. ما خلي عمي شط الله هي سفره عمي شو تريد وممدوده. انت؟ شو تريد عمي؟ شو تريد؟ انت حاط قورك وقوري؟ عمي لا قوري ولا شاي، يلا امشي منا يلا. عمي اليوم ما اروح الا اسوي لي حل. يعني ما تروح؟ لا ما اروح. هسه طلع لك الاسد. عمي انت بزونه ما مربي، لا، مربي لك اسد. عندي بزازين، تعال ولك تعال عبيس تعال. تعال شوف هذا الشيء ما تفهم وياه. هل عندك يا كافي ولا كافي ولا كافي؟ يا ابو ولا كافي ولا عوفه عوفه. يلا امشي يلا امشي. لا ما قلنا وحشكم صرت مدقاتكم. قدك ازمة. يلا امشي امشي امشي. بس لها الطول. وين راحوا ذولا؟ تاخروا وين راحوا؟ انا قلت لهم تعالوا ساعة وتعالوا، وين راحوا؟ وين السمك؟ يبا بالشط السمك. غسل غسل لك يا العوج. والله ما احسن من عندكم. هلا بابيو. هلا بابي لو عدس. هلا باب. بابي ايش لك باب بيتونه باب مطبخ؟ لا باب انت. يلا روح لك وين سمككم بالله وين سمككم؟ وين السمك تلقاه يمك وين؟ واحنا نصير احسن لك والله ما احسن لك والله، غلبكم شوفوا غلبكم. ما راي وراي الشردو. الولد نايمين، الولد نايمين، الشيش الولد نايمين. لا ما تفضلت. هذا 23 حميد 44 جيوه.